الحمد لله حمدا تطيب به حياتنا وتضمد به أرواحنا. الحمد لله لأن رحمته تحفنا وفضله يغمرنا. الحمد لله على ستره، على عفوه، على حفظه لنا وحفاظه على قلوبنا. الحمد لله حمدا نتجاوز به ضيق الأرض إلى السماء. سلام البنات، وينكم؟ بكم شي لاباس؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم جيتكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله انتم تكونوا باحسن الاحوال يا ربي. وانتم تفرجوا على الفيديو هذا باش نحضروا مع بعضنا طريقه الكوكيز على طريقتي. حطيت كعبتين عظم، حطيت سكر vanille، رشه ملح وزبده، وركضتهم بالقدي حتى لين ذاب السكر، ومن بعد زدتهم بالفرينه بشوية بشوية. باش نحط مغرفة خميرة متاع قدو. نحاولوا البنات لهنا ما نعجنوهاش، خاطر اذا نعجنوها تيبسلنا. باش نحط الشوكولاتة كما قلت لكم البنات، نحاولوا ما نعجنوهاش، نلموها لمين، خاطر اذا مش نعجنوها مش تبسلنا. نعملوها كعبر صغيرين، انتي والحجم اللي تحب عليه. تو يصلحوا متاع بحر عشوية، مش تحضرهم وتمشي للبحر، الفطور الصباح، والصغيرات قاعدة في الدار تحب حاجة تنوش عليها، يحبوا الصغيرات يتفرجوا مثلا على التلفزيون، يحبوا يقولك اعطيني حاجة، اعطيني حاجة ناكلها. هنا يحضروا باش ندخلهم لل four. حاضروا نودكم لا نشهيكم جاو بالحق البنات، جاو يذوبوا في الفم، جربوها البنات. لهنا جيت باش نخمل الصالة، حاسيلو عركة هاني غادي، قوموا على العرق، نرقدوا على العرق. الحق رحمة كجوتيات هذوكم، رحمة رحمة للصالة، بخاصة توا الذراري مصلعين. ربي يعاوننا وربي يشدنا بصحة بدنا. والله اصل صالتك تقعد ديما جديدة، تحطهم هما يقبلوا كل شيء. ورسالة نقاب كلها لعب، كلها انا يلعبوا ويلوحوا تحت الصالة. هاني الوجود بحذايا. هاني جوليا. اش عاملين البنات؟ اش عامله فيكم هالسخانه؟ بحرتوا وميزلتوا؟ قولوا لي في الكومنتارات، عاد نحب كومنتارات مزيانه كيفكم نتوما، ما تنسونيش في ال j'aime البنات، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. هاني نحاول نركح الجديات بالقديد. بالحق ربي يعاون كل امرأة تخدم، وربي يشدها بصحة بدنها، بخاص مع السخانة هذه. ربي يعاون كل امرأة يا رب، تلقاها تروح للمسؤولية، تلقاها تروح للصغار وللعشي وتخميل الدار مع السخانة هذه. ربي يعاونها وربي يشدها بصحة بدنها يا رب. أنا كنت نخدم أما توا مرتاحة، ال période هذه مرتاحة، أما بالحق سخانة سخانة مش عادية. هنا باش نعمل مسحة خفيفة للدار، هي نظيفة الدار أما هني مسحة خفيفة. لهنا باش نعمل تبخيرة. هنا عاد الراحة النفسية بعد ما الدار تنظاف. والتبخيرة. هاي الوجود قاعدة تبخر عليكم. عرفتني كيفاش نعملها، غفلتني وهزت الكانون، قالت لي ماما نحب نبخر. لهنا يجي أيمن قال لي نمشيو نخرجو نعملو دورة، هزينا الصغيرات ومشينا للهرقلة القهوة اللي على البحر. على خير البنات، وان شاء الله الفيديو يعجبكم يا ربي، وما تنسونيش في ال commentaire وفي ال j'aime، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد البنات. على خير، كملوا الفيديو للاخر البنات. Ok, j'avoue, je suis dans l'excès pour des petits trajets sur le féfé, je peux faire mieux ça que dit tété. Donc, Spider pour cet été, je suis toujours cloué chez Cartier, ça. Kelly pour les choquer, ce soir comment qu'on fait? ماما قاعدة تصور. ساعدوني. هاي.